تعالوا بقى ايه مع بعضينا نبص على السؤال ده. 36 years old man comes to the ER complaining of cough with sputum and blood for the past 3 days. بقاله 3 ايام ايه بيكح وفي sputum وايه وبلاد hemoptysis. He has 5-year history of smoking and alcohol use. انا مركز على حتت معينه smoking دي. And had a cold 2 weeks ago. طبعا مخ الواحد ممكن الاحتمالات تيجي يقول لك الجدع ده عنده ايه انفكشن او حاجه حصلت بعد سكندري يعني لانج انفكشن حصلت وده اللي مخليه بيكح وفي سبيوتم وبلاد وده ممكن يبقى ماشي منطقي. بس تعالوا نشوف هيحصل ايه. Per examination shows that he is cyanotic او physical examination ورانا انه cyanotic with bilateral wheezing on auscultation. ماشي مع ان الكونديشن bilateral وديفيوز كمان مش حاجه localized يعني. heart exam والpulmonary function tests are normal يعني لسه ما ايه الpulmonary functions ما تاثرتش قوي ولكن واضح العيان عنده قف ومعاه سبيوتم وهيموبتسيس بقاله 3 ايام وكان سموكر ميل في سن 36 سنه. دي كل دي ليها انديكيشنز معينه في التشخيص وكان دي هيستوري انه جاله كولد من 2 ويكس. هنا جم بنشوف اليورين اكزامينيشن بتاعه لقينا الوايت بيسيز مفيش حاجه يعني مفيش غالبا انفكشن. الار بيسيز لانها بدات تعلى في اليورين موجود ار بيسيز وفي بروتينز وفي كاست. لا دي حاجات بتاعت جلوميريولوباثي اللي هي ار بيسيز وبروتين وكاست. هنا ايه الجلوميريولوباثي لما نيجي نفكر فيه او لا سوري يعني ايه الكونديشن اللي هي تاثر على اللنج. هو ده مخ يروح كده وعلى الكدني في انين واحد. الكونديشنز في العديد منها ولكن اللي مشهور قوي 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 مع عيان ميل في السن ده 36 سموكر. بيقولوا السموكينج بينديوس انجري في البيزمنت ممبرينز بتاع اللنج وبيخلي الاميون سيستم يتجنن عند الناس دول ويضرب في البيزمنت ممبرينز في اللنج وفي الجلوميريولاي. وده يفسر لي ليه بيجي اكتر في السموكرز. الشيست انفكشن اللي قبلها 2 weeks ago ممكن induce further damage ويستيميوليت الاميون سيستم في الرياكشن. فالكومباينيشن ده كله على بعضه مع الجلوميرولو بالمونري افكشن اللي هو واضح ان هو فيه هيموبتسيس هنا وفيه هيماتوريا تحت وجلوميريولوباثي دي تمشي مع typical anti glomerular basement membrane disease اللي هو الجود بوستشر سيندروم. انتي بوديز ضد البيزمنت ممبرين في الالفيلاي واللنج تعمل هيموبتسيس وكاف وديفيوز انفلتريتس وفي نفس الوقت ودي اللي مدياني البايلاترال ويزنج اون اوسكالتيشن وات ذا سيم تايم بتضرب البيزمنت ممبرين اوف ذا كدني. تبص تلاقي حصل سيفير رينال فيلير لانها ضربالي البيزمنت ممبرين فتلاقي شوف الكرياتين عالي جدا. فدي تختلف مثلا على الجلوميريولوباثيس اللي فيها انفلتريشن بخلايا مش ضربه دايركت البيز ممبرين. تبص تلاقي معدل البروجريس في الكرياتين مش بالسرعه الرهيبه دي يوصل فهنا حاجه ضربه البيزمنت ممبرين مكان عمليه الفلتريشن بتاع كل التوكسيك ميتابولايتس البيزمنت ممبرين نفسه مضروب. فده اللي بيدخل العين على طول في رينال فيلير بسرعه شديده لان انا خلاص وقفت عمليه الفلتريشن اللي بتحصل في الكدني في اليورين. What is the most likely diagnosis؟ هو زي ما اتفقنا يوم ما انا الاقي حاله لنج فيها هيموبتسيس وفيه هيماتوريا وجلوميريولوباثي وداخله في رينال فيلير فعيان بيشرب سجاير وقلنا ايه علاقه السجاير جاله history of 2 weeks cold ممكن initiate الموضوع 36 year old man. دي برضو typical لحالات الانتي جلوميرولار بيزمنت ممبرين ديزيز او الجود بوستشر سيندروم. والجود بوستشر سيندروم دي مشهور فيها الاتي هي طبعا هي اللي هي الانتي جلوميرولار بيزمنت ممبرين ديزيز اسمها الجديد يعني لكن هي التراديشنال اللي بنسميها جود بوستشر سيندروم بتبقى فيها هيموبتسيس وهيماتوريا بتضرب البيزمنت ممبرين في الناحيتين بتاع الالفيلاي وبتاع الجلوميريولاي. بتبقى اي جي جي انتي بوديز وتترصع
لما نيجي نشوف الاميون فلوريسنت ستاديز هي ماسكه في البيزمنت ممبرين، فتلاقيها ماشيه معاها، شايفين ازاي؟ فيسموها دي لينير باترن، كانه لاين واحد وعمال يتعرج، لينير ماشيه مع البيزمنت. غير خالص مثلا ايه جرانيولار باترن بتاع الانفلتريشن باميون كومبلكسز، حتت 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 كده زي في اللوبس نفرايتس، تختلف قوي. فشوفوا الشكل ده، يوم ما الاقي لينير ديبوزيتس من الاي جي اهوت عامله اللينير باترن هنا اهوت بالاميونوفلوريسنت ستاديز، لاين واحد غير خالص جرانيولار حتت حتت كده، دي بتاعه لوبس نفرايتس، لكن دي بتاعه انتي جلوميرر بيزمنت ممبرين، ماشيه مع البيزمنت ممبرين ايه ديزيز، ماشيه معاه بالملي اللاين اهو بتاع البيزمنت ممبرين في الجلوميرولاي ايه كلها. فيوم ما الاقي لينير باترن في الالكترو الستاديز للالكترون مايكروسكوبي، دي طبعا ايه بالاميونوفلوريسنس ستاديز بتبين الشكل كاركترستيك جدا للايه للجود بارشر سندروم انتي جلوميرال برين ديزيز، واللي علاجها بيبقى كومباينيشن ما بين كورتيكوستيرويدز عشان نقلل سبريس الاميون رياكشن، اميونو سبريسيف دراجز بنفس الادب، وفي بلازما فاريسيس بتجيب نتيجه حلوه قوي معاهم دول، بتفصل الانتي بوديز ايه اللي هي عامله المشكله، فبتنظف البودي ايه منها. فالبلازما فاريسيس بقى ليها رول رائع جدا في علاج الانتي جلوميرولار بيزمنت ممبرين ديزيز. وننتقل لسؤال اخر باذن الله.